بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه المحاضرة ستكون عن السبين سبين كابلينج، وخلينا نشوف هذول الجزيئات اللي أمامنا. عندنا هاي الجزيئة 1 2 دايكلورو إيثين، هاي عندنا أثيلين، هنا عندنا تتراميثيل سيالين، هنا عندنا دايكلوروميثين، هنا عندنا جزيئات بنزين. طبعا هذول الجزيئات جميعا يظهرون إشارات في طيف NMR، إشارات سينجليتس، بمعنى هذول البروتونات هنا هذول عندنا متكافئين، فلا يشطر أحدهما الآخر. أيضا عندنا في هذه الجزيئة هذول البروتونات CH2 CH2 متكافئين، غير مختلفين في البيئة الإلكترونية، فلا يشطر أحدهما الآخر. كذلك في التتراميثيلين هذول 4 مجاميع ميثايل جروب، جميع ذرات الهيدروجين متكافئة، لهم نفس البيئة الإلكترونية، فلا يشطر أحدهما الآخر، ولذلك يظهرون إشارة سينجليت. هذا ال CH2 في جزيئة الدايكلوروميثين أيضا متكافئين في بيئتهم الإلكترونية، يعني chemically equivalent. هذول الجزيئات اللي مرينا عليهم قبل قليل هم هذول نقول عليهم chemically equivalent protons، فما لا يشطر أحدهما الآخر. وكذلك في جزيئة البنزين مثل ما تشوفوها هاي الجزيئة أمامكم، هذه جزيئة البنزين نلاحظها بها 6 بروتونات، هذول يظهرون إشارة واحدة في طيف NMR بحدود 7 بارت بير مليون أو 7.2 بارت بير مليون. فالبروتونات حتى يشطر أحدهما الآخر، وأقصد البروتونات المتجاورة كما في هذه الجزيئة، كما في هذه المويتي أو جزء من الجزيئة، تلاحظوا هذا. فالبروتونات HA و HB حتى يشطر أحدهما الآخر لازم يكون عندنا هذول في بيئات إلكترونية مختلفة، يعني HA and HB are chemically not equivalent. فالبروتونات الغير متكافئة كيميائيا سيشطر أحدهما الآخر كما في حالة HA و HB. طبعا من نقول chemically not equivalent، بالتأكيد كل واحد من عندهم عنده chemical shift يختلف عن الثاني، يعني HA يظهر عند chemical shift يختلف عن HB. هذا جانب. الجانب الثاني المهم أيضا أنه JAB يساوي لنا JBA دائما أنه الكابلينج كونستانت J اللي نرمز له بالرمز J دائما يكون متبادل، يعني لا يجوز أنه HA تشطر HB و HB لا تشطر HA، بالعكس أنه الكابلينج متبادل، ولذلك قيم JA B تساوي JBA. خلينا نشوف هذا البروتون اللي نخليه بالدائرة، هذا المحاط بالدائرة، وهذا البروتون H ألفا و H بيتا. طبعا هذول 2 بروتونز يعني متجاورين، فنتوقع أن يشطر أحدهما الآخر، يعني يسوون سبين كابلينج. شوف هذا ال H ألفا، فال H ألفا لو نلاحظ السبين مالته، خلينا نفترض أنه السبين مال هذا البروتون
بالدائرة السبين مالته باتجاه مع السبين مال H ألفا بنفس الاتجاه الاثنيناتهم، وممكن أن يكونون هذا البروتون السبين مالته باتجاه معاكس للسبين. يعني عندنا تو ستيتس، يعني هاي الألفا ستيت السبين مع هذا البروتون مال هاي الهيدروجين السبين مالها مع هذا البروتون، وهذه الهيدروجين نفسها السبين مالها عكس السبين مال هذه الهيدروجين. يعني عندنا تو ستيتس، وقلنا احنا بالنسبة للهيدروجين عنده تو ستيت اللي هي ناقص نصف زائد نصف، فهذه هي البيتا ستيت وهذه هي الألفا ستيت. فلو ننزل على هذه الجزيئة اللي تلاحظون انه هذه الجزيئة بها كم نوع من الهيدروجينات. عندنا هذول اللي معلميهم بالأحمر، هذول نوع واحد، وعندنا هذا البروتون اللي معلميه بالأزرق، اوكي. وعندنا 3 ذرات كلور، 1 2 3 ذرات كلور. هاي جزيئة إيثان عليها 3 ذرات كلور و3 ذرات هيدروجين. طيب المفروض ال HC هذا أو ال HA whatever it is ما مشكلة. هذا البروتون الأحمر معلم بالأحمر اللي هو HA، اثنين هم طبعا، هم متكافئين في هذه الحالة اللي نعتبرهم متكافئين بهذه الحالة. وعندي هذا ال HP مجاور لهم على ذرة الكربون المجاورة. فلما يكون عندي HA ما يسوي كابلينج، يعني ما يتآثر ويا HB، راح ينطوني إشارة سنجلت، راح ينطوني إشارة سنجلت لأنه متكافئين هذول الاثنين بروتونين. يعني دا أفترض أنه هذول ال HA ما يتآثرون مع HB فينطوني هذه السنجلت، أوكي. من راح يتآثرون مع HB اللي هو مجاور لهم هذا، راح ينطوني دابلت حسب القانون المالتيبلسيتي اللي هي n زائد 1، يعني عدد البروتونات المجاورة المتآثر بها زائدا 1. أنا شو أريد أبين من هذا؟ أريد أبين أنه أنا عندي السبيننج مال نيوى ذرات الهيدروجين. فهذا ال HB أما يكون السبين مالته مع المجال المغناطيسي هذا، أو يكون عكس المجال المغناطيسي، هو واحد بروتون واحد، فعنده two states. أما يكون السبين مالته مع المجال هذا هو المجال المغناطيسي الخارجي بي نوت، فالسبين مالته أما يكون مع المجال، شوفوا هذا السهم باتجاه هذا السهم، يعني اثنين متجهين إلى اليمين، وهذا السهم اللي يمثل لي حالة السبين العكس، يعني عكس هذا المجال المغناطيسي الخارجي. فعندي two states. هذول التو سبين ستيتس ينطوني هاي الدبلت، ينطوني هذه الدبلت. لو كان هذا ال HB ال HA ما يتأثرون مع ال HB فينطوني شو ينطوني؟ ينطوني سنجلت تكون في وسط هذول two signals. هنا تجي مكانها، هنا يجي مكانها. فهذه النوى اللي هذا اتجاه السبين مالتها نقول هاي مصطفى مع المجال المغناطيسي الخارجي هذا. هذه النوى اللي هذا السبين مالها عكس المجال المغناطيسي نقول عليها مصطفى عكس المجال المغناطيسي. يا اللي راح تكون طاقتها أعلى طبعا. شوفوا راح تكون هذه طاقتها أعلى، هاي النوى راح تكون محمية. هاي النوى اللي السبين مالها عكس المجال المغناطيسي الخارجي راح تكون محمية من المجال الخارجي، ولذلك ترنن في المجال العالي، أوكي، أو نسميها الأب فيلد أو نسميها الهاي فيلد. فهذول التو سيجنالز اللي عايدين إلى الدبلت،
يعني هي الدبلت متكونة من 2 سيجنالز، هاي وحدة وهاي الثانية. فهاي تمثل لي هذا السهم اللي فيه النوى رننت عكس المجال المغناطيسي الخارجي، وهاي البيك اللي تطلع بالداون فيلد هي مع المجال المغناطيسي الخارجي. نرجع إلى نفس الجزيئة. قلنا هذول البروتونات HA يتآثرون مع HP اللي هو 1 زائد 1 ينطوني هاي الدبليت اللي شفناها وحكينا عنها. لكن من عندك ال HB يتآثر مع هذول التو بروتونز اللي معلمين بالأحمر، 2 بروتونز اللي سميتهم HA1 و HA2، بس هم الاثنيناتهم متكافئين. القانون ايش راح يقول؟ القانون يقول المالتيبلسيتي تساوي n زائدا 1. هم 2 بروتونز، يعني ال HB يتآثر مع 2 بروتونز زائد 1 ينطينا ثلاثية. طيب خلينا نشوف أولا الشكل الثلاثية شلون. هذا هو شكل الثلاثية. أوكي، هاي الثلاثية، هاي 1. 2 هذول الخارجيات هم الشدة مالتهم نصف شدة الإشارة الوسطية، هاي السيجنال الوسطية. ماشي، خلينا نشوف مين جتنا هاي الثلاثية. مين جتنا هاي الثلاثية؟ طبعا قلنا هذا ال HB اللي هو هذا HB إذا ما يتآثر مع أي بروتون ينطينا هاي السنجلت، ينطينا هاي السنجلت، هاي الوسطية، هاي ينطينا إياها. إذا ما يتآثر مع أي بروتون ينطينا سنجلت. لكن هو إذا يتآثر مع بروتونين، هذول البروتونين شلون السبين مالتهم راح يكون؟ شلون كيف يكون السبين مالتهم؟ هما أما يكون الاثنيناتهم مع المجال المغناطيسي الخارجي، وهاي شوفوا هاي سهمين مع اتجاه المجال المغناطيسي الخارجي يعني إلى اليمين، أو يكون واحد منهم إلى اليمين والآخر إلى اليسار يعني عكس المجال المغناطيسي الخارجي، أو يكون واحد مع المجال المغناطيسي اللي كان ضد صار معه والعكس صحيح، فهذولا راح يصير عندنا 2 energy state، أو يكونون 2 بروتونز عكس المجال المغناطيسي الخارجي. طبعا هذولا 2 بروتونز اللي هم هذولا اللي هم عكس المجال المغناطيسي الخارجي راح يكونون المحميين وهاي إشارتهم، وهذولا اللي هم حالة وسطية، حالة وسطية، وهذول اللي مع المجال المغناطيسي الخارجي واللي هم غير محميين وذلك يرنون بالمجال الواطئ. إذا هذول اللي عكس المجال يرنون بالمجال العالي، وهذول اللي مع المجال يرنون بالمجال الواطئ، وهذول اللي هم وسط يرنون تجي إشارتهم بالوسط. يبقى السؤال ليش هاي الإشارة الوسطية شدتها ضعف هذول الخارجيات، الإشارات الخارجية؟ الجواب هذا يعبر لنا عن energy state، هذه تعبر لنا عن energy state، يعني هاي تعبر لنا عن هاي الانرجي، هاي الإشارة تعبر لنا عن هاي الانرجي state، هاي الإشارة تعبر لنا عن هاي الانرجي state، وهاي لازم تكون ضعف لأنها تعبر لنا عن 2 energy state، فنجمعهم مع بعضهم فراح ينطونا ضعف شدة الإشارة، ضعف شدة الإشارة. تلاحظون أنه هاي الإشارة في هذا المركب طلعت لنا. طبعا هنا شلون ناخذ الانحراف الكيميائي أو الكيميكال شيفت مالتها؟ ناخذه منتصف الإشارة اللي هو 5 و76 بارت بير مليون مثل ما تلاحظون هنا، هذا هو منتصف الإشارة. طالما نحكي عن المالتيبلسيتي، يعني قانون المالتيبلسيتي اللي اسمه مالتيبلسيتي تساوي n زائدا 1، بمعنى n الإلكترونات المتآثر بها المتكافئة كيميائيا، فالثلاثية لازم يطلع هذا شكلها، يعني
لا يجوز أن يكونون هذولا نفس الشدة لهم، لازم الشدات تكون 1:2:1. أوكي، أريد تنتبهون إلى هاي الشدات تكون 1:2:1. هذا هو شكل الثلاثية، هذا هو شكل الثلاثية. لو كانت الشدات مالتهم 3 إلى هنا هذا المستوى إلى هذا المستوى، فهذه ليست ثلاثية، هذه ليست ثلاثية. لازم يكون الشدات الوسطية شدتها تكون ضعف شدة الإشارات الخارجية. طيب هسه تكلمنا عن أنه عندي بروتون يتآثر مع بروتون ينطيني دبلت مثل ما حكينا بالمثال الأول، أو بروتون يتآثر مع بروتونين فينطيني تريبليت. لو كان عندي بروتون يتآثر مع 3 بروتونات، خلينا نشوف شلون شكل الإشارة. خلينا نشوف شكل الإشارة ونشوف الدايجرام مال السبليتنج. لاحظوا هذا الجزيئة 1,1 دايكلورو إيثان، هاي الجزيئة 1,1 دايكلورو إيثان. طيب هذول عندي بروتونات لونهم أحمر 3، إذن هذول متكافئين، هذول أني خليتهم متكافئين، ماشي. وعندي هذا البروتون الأزرق هنا، تلاحظون أنه هذا يتصل بكربون متصلة ب2 Cl. أوكي، هذول البروتونات هنا يتصلون بكربون ما بها أو ما متصلة بCl، بس متصلة بهاي الكربون اللي هي عليها 2 Cl. طيب هذول يختلفون بالبيئة الإلكترونية عن هذا البروتون الأزرق، هذا يختلفون بالبيئة الإلكترونية. هذول البروتونات اللي لونهم أحمر يختلفون بالبيئة الإلكترونية عن هذا الإلكترون، أوكي، عن هذا البروتون عفوا. طيب إذا كانوا يختلفون، إذن نتوقع أن يشطر أحدهما الآخر، نتوقع أن يشطرهما أحدهما الآخر. طبعا هذا البروتون راح يتآثر مع هذول الثلاثة المتكافئين في البيئة الإلكترونية. القانون يقول N+1 multiplicity، يعني شكل الإشارة، المالتيبليسيتي مالتها القانون يقول N+1، هم 3+1 ينطيني رباعية. الشدات شلون تكون 1:3:3:1، ماشي. طبعا هذول أيضا يتآثرون بهذا البروتون وينطوني دبلت، لأن هو 1+1 فينطيني دبلت. أنا اللي يهمني أنه أشوف شكل هاي الإشارة عندما يتآثر H هذا باللون الأزرق مع هذول البروتونات اللي هم لونهم أحمر. خلينا نشوف شلون يصير السبين مالتهم. خلينا نشوف السبين مالتهم. لو نفترض أنه المجال المغناطيسي الخارجي هذا اتجاهه إلى الأعلى، المجال المغناطيسي الخارجي اتجاهه إلى الأعلى، فتشوفوا هذول هم 3 بروتونات، فعندهم 3 اتجاهات، هذا 1 سهم، هذا السهم الثاني، 3 مع المجال المغناطيسي الخارجي. ممكن أن يكونوا 3 مع المجال المغناطيسي الخارجي. ممكن يكون هذول ال3 واحد منهم عكس المجال و2 مع المجال لا زالوا. ممكن يكون واحد مع المجال، هذا اللي كان هنا عكس صار مع، وهذا اللي مع صار عكس، وهذا باقي مع المجال الخارجي. هاي حالة. والحالة أخرى 2 يكونون مع هذول، تلاحظوهم هنا كانوا مع هذول على اليمين، هنا الاثنين اللي على اليسار صاروا معه، وهذا البروتون صار ضد. هاي حالة. أوكي، نجي على هذول، ممكن واحد يكون معه و2 ضد، هاي الحالة، وهذا وهكذا إلى أن نوصل إلى 3 يكونوا ضد المجال المغناطيسي الخارجي. أقصد السبين
مال هذه النواة البروتونات الثلاثة الملونين بالأحمر ممكن يكون ثلاثتهم ضد المجال الخارجي، وطبعا هذا ينطيني الإشارة اللي على اليمين راح نجي عليها الرباعية، وهذول يكونون مع المجال الخارجي ويكونون غير محميين وينطون الإشارة اللي على اليسار الخارجية أيضا. أوكي، هذول أجمعهم على بعض وهذول أجمعهم على بعض، فراح شو راح تصير الشدات؟ راح تصير 1/3/3/1. فراح يكون شكل الإشارة هو هذا شكل الإشارة. تلاحظون هذا هو شكل الإشارة، هاي الرباعية مثل اللي يسميها كوارتيت. أوكي، هاي يسميها كوارتيت. هذا شوفوا، هذا 1 الإشارة شدتها، هذا 3، هاي 3، وهذا 1. لازم يكون شكل الإشارة بهذا الشكل، عدا ذلك لا تعتبر هذه إشارة رباعية. شوفوا هذه الإشارة الأحادية، هذا شكلها. هاي الدبلت اللي يكونون هذول متساويين في الشدة. أوكي، هذول مساويين. هاي التريبليت هذول الخارجيات يكونون نصف الشدة مال الوسطية، يعني الوسطية تكون ضعف شدة هذول الخارجيات اللي هي 1/2/1، وهاي تكون 1 الرباعية. أسميها، هاي أسميها سنجلت، هاي أسميها دبلت، هاي أسميها تريبلت، وهاي أسميها كوارتيت. أوكي، هذول البروتونات، هاي الإشارة للبروتونات اللي كان الثلاثة السبين مالتهم عكس المجال الخارجي. هذول الإشارة للبروتونات الثلاثة اللي كان السبين مالتهم مع المجال الخارجي، وهذول الحالات الوسطية. هذول الحالات الوسطية. حقيقة يعني هذا الطيف هنا أو هذا الدايجرام يبدو أنه صار بتداخل مع هذه الصور، فيعني أعتذر على ذلك. تلاحظون هذا الدايجرام، طبعا هذا طيف NMR. تلاحظوا هذا طيف NMR هو عبارة عن إزاحة بين الفريكونسي وبين شدة الإشارة. هاي شدة الإشارة. من أحد يسألنا يقولنا طيف NMR هو عبارة عن شنو؟ فنقول له هو عبارة عن إزاحة أو displacement between intensity and frequency. وذكرت لكم أنا سابقا أنه عندما نتحرك بهالاتجاه فهذا بالأب فيلد، وعندما نتحرك بهالاتجاه يعني ماشيين للداون فيلد، هنا الترددات تزداد بالداون فيلد. أوكي، هنا تكون النواة، يعني هاي الإشارة لنواة غير محمية دي شيلدد نيوكلياي، بينما هذه الإشارة لنواة محمية، هذه غير محمية. هاي النواة محمية ولذلك ترنن بالهاي فيلد. هنا عندنا TMS. تلاحظون هذه إشارة صغيرة للTMS. احنا طبعا دائما TMS تظهر لنا بالصفر مثل ما قلت لكم. فتلاحظون انه هاي النواة اللي هي شيلدد ترنن بالهاي فيلد، الترددات الواطية. اوكي، هنا هاي النواة ترنن بالداون فيلد، الترددات العالية. اوكي، فخليها ببالنا هذه حتى ما ننساها. فعندما نسأل عن هذه الإشارة أو السيجنال هل هي كوارتيت أو أي شيء آخر، الجواب هي D of D، ثنائية الثنائيات. هذه ثنائية وهاي الثنائية الثانية. أوكي، فهذه نكتب عليها D of D. هذه ليست كوارتيت. حتى نشوف تفاصيل أخرى عن السبليتنج أو السبين كابلينج.
راح أشوفكم هذا المثال، أصلا مثال رائع عن تآثر ذرات الهيدروجين مع بعضها وتكوين الإشارات. هذا المركب عبارة عن حلقة بنزين، هاي بها 2 كلورو، بها بالمواقع 3 و4، وعندنا هاي مجموعة كلورايد، يعني هذا هو المركب 3,4 بنزويل كلورايد. هذا مركب بنزويل كلورايد. هنا عندنا مجموعة كربونيل، وهنا عندنا Cl أخرى صاحبة للإلكترونات. هذا الطيف من أجي عليه وأشوف الإشارات مالته. طبعا خلينا أول مرة نشوف كم نوع من البروتونات بيه. طبعا بيه عنده هذا النوع من البروتونات، هذا واحد، هذا النوع الثاني، وهذا النوع الثالث. أوكي، ليش 3 أنواع من البروتونات؟ لأنه في بيئات مختلفة إلكترونيا. أوكي، فالانحراف الكيميائي مالتهم راح يكون مختلف، فأتوقع أن يشطر أحدهما الآخر. 3 بروتونات، إذا لازم عندي 3 إشارات، يعني 3 بروتونات مختلفة، لازم يكون عندي 3 إشارات مختلفة في الطيف. لاحظوا هذا الطيف مكبر، لكن الطيف الأصلي هو ياهو هذا الطيف الأصلي. 3 إشارات، هاي 1 2 3، هذول 3 يعني غير واضحين، تمام لو لا؟ لكن من كبرناهم صار بيناتهم صار وضوح، صاروا واضحين كلش. نجي هذه دبلت، هنا عندنا دي اوف دي هنا أيضا، وهنا عندنا دبلت، فنفتهمهم. هذه دبلت، شوفوا جي كونستانت هذه كبير، هنا عندنا دبلت جي كونستانت صغير، ويشبه الجي كونستانت مال هذه الدبلت. هسه نجي على التفاصيل. اوكي، نجي على التفاصيل. اولا منو يطلع بالهاي فيلد، يعني بالمجال العالي من هذول البروتونات؟ نعم، هم كلهم في المنطقة الأوروماتية يرننون بحدود، وإذا تلاحظون هنا عندنا يعني من 7 و6 إلى 8 و2 بالعشرة، يعني 7 و6 بالعشرة إلى 2 و8 بالعشرة. هاي كل هالمنطقة في المنطقة الأوروماتية. أوكي، فهذول البروتونات يرنون في المنطقة الأوروماتية لأسباب ذكرناها سابقا، ممكن واحد يرجع لها. لكن هسه هو منو اللي منهم يرنن بالمجال العالي؟ يعني هذا المجال العالي إنه قياسا للتي ام اس، يعني بمعنى الإشارة الأقرب إلى التي ام اس. منو يرنن بالمجال الواطئ، معناتها البعيد عن التي ام اس. طبعا هذا وسط بين هاي الإشارة وبين هذه الإشارة. خلينا نشوف هذا البروتون واقع بين هاي السي ال الساحب للإلكترونات وهاي المجموعة، يعني اللي هي very strong الكترون وذراونج جروب. هاي مجموعة قوية كل ساحب الإلكترونات، تحتوي على مجموعة كربونيل وتحتوي على سي ال. فأتوقع هذا البروتون هو اللي يرنم بالداون فيلد، هذا هو مكانه. ماشي، هذا البروتون قريب على هاي المجموعة، وهذا البروتون هنا قريب على هاي المجموعة Cl، بس هاي المجموعة أقوى، هاي المجموعة أقوى من Cl بسحب الإلكترونات، فلذلك هذا البروتون راح يرنن أيضا وين؟ بالداون فيلد، اللي هي هاي الإشارة مالته دي اوف دي. نجي ليش هذا البروتون، هذا من هاي الدي مالت هذا البروتون، هاي الدبلت مال هذا البروتون. ليش دي فقط دي؟ لأنه اكو بروتون واحد مجاور إلى، القانون يقول n زائد 1، يعني عندي 1 زائد 1 فينطيني هاي الدبلت. اوكي، ماكو مشكلة، انتهينا منها.
هاي الدبلت. نجي على هذا البروتون. هسه السؤال قبل ما أروح على هذا البروتون، السؤال هل هذا البروتون يتآثر ويا هذا ويسوي له سبليتنج اللي هو بالبارا بوزيشن؟ هسه هذا قياسا إلى هذا هو بارا بوزيشن. فهل هذا البروتون يشطر أحدهما الآخر؟ على الإطلاق. لو كان يشطر أحدهما الآخر كان شفت دبلت ويا هذا اللي هي هاي، وكان شفت دبلت ويا هذا بعيد المدى، يعني نسميه كابلينج بعيد المدى، ويطلع الجي كونستانت قيمته أقل من هذا، أقل من هذا. لكن يبدو أنه ماكو تآثر بيناتهم، بعيدين عن بعضهم، فحتى اللونج رينج كابلينج لا يحدث بيناتهم. نجي على هذا البروتون. هذا البروتون يسوي كابلينج ويا هذا، ينطيني، شوف هذه قيمة جي أعلى شيء هنا اللي هي تشبه هاي، أوكي؟ لأنه كما ذكرت سابقا أنه الكابلينج هو ميوتشوال، يعني متبادل. يعني ما يصير بروتون يشتري بروتون وما عنده كابلينج، أو ما عنده جي كابلينج، أو ما عنده قيمة لجي، فتكون القيمة متبادلة. هاي واحدة. هذا البروتون نفسه يتآثر ويا هذا البروتون اللي هو في الموقع ميتا. هذا في الموقع ميتا كما صار بين هذا البروتون وهذا 4 عواصر، يعني لونج رينج كابلينج يحدث بيناتهم كابلينج. شوفوا قيمة جي هي هاي هنا بين هذول الإشارتين اللي هم دبلت هاي. حتى من سوينا لهم تكبير ما وضحوا زين، بس هم هاي دبلت وهاي دبلت، وهاي أسميها كلها دي اوف دي، أسميها دي اوف دي. نرجع على هذا البروتون. هذا البروتون ما يتاثر غير فقط ويا هذا فينطي دبلت، وهو بالداون فيلد، لأنه مثل ما ذكرت لكم هو وين واقع بين هذول المجموعتين الساحبة للإلكترونات. هاي المجموعة وهاي المجموعة، والاثنين هم قويات، فراح يرنم بالداون فيلد. تشوفوا هاي الجي كونستانت مالته تشبه جي كونستانت بين هذول الإشارتين. ليش؟ لأنه هذا الجي كونستانت ميوتشوال، متبادل. أريدكم تركزون على هاي الجزيئة. تشوفون هذا البروتون هنا H2، هذا الملون بالأحمر، وعندي هنا هذول ثلاثتهم مجموعة CH3 كلهم اعتبرتهم H3 يعني ثلاثتهم، وهذا البروتون المجاور عندي هنا H1. تلاحظون هذا متصل بكربون فيها 2 Cl، هذا متصل بكربون وحدة بها Cl، وهذولا ما متصلين كربون بها حاملة ل Cl أو مجموعة ساحبة للإلكترونات. فإذا تلاحظون أني عندي 3 أنواع من البروتونات، عندي H1 نوع، عندي H2 نوع ثاني، وعندي H3 نوع ثالث. هذول ثلاثة. أريد تخلون هاي الجزئية ببالكم، لأنه راح أرجع إلى الطيف، يعني أكو تكنيكال بروبلمز يعني، فأرجوكم يعني راح أرجع إلى الطيف، بس حتى تستفادون ارسموا الجزئية، خلوها عندكم وتابعوا معايا بقية التفاصيل مع الطيف. راح أرجع إلى الطيف يعني. هذا هو البروتون اللي كتبت عليه H2 انطيته لون أحمر. هذا البروتون هنا هو ال H1، وهذول الثلاثة اللي هم مجموعة الميثايل اللي هم CH3. أوكي، خليني أشوف. إذا أنا عندي 3 أنواع من البروتونات، وفي 3 بيئات إلكترونية مختلفة، 3 بيئات إلكترونية مختلفة. إذا عندهم يعني هذا البروتون اللي هو H2 هذا يتعامل مع هذولا
كأنه مختلفين في البيئة الإلكترونية، ويتعامل مع هذا على أنه بيئة إلكترونية مختلفة. يعني أنا من أباوع عليهم هذول الثلاث البروتونات اللي سميتهم H3، هذول H3 كأنه مجموعة CH3 جروب وما فيها مشكلة، وإحنا تعودنا أنه بروتونات مجموعة CH3 جروب تكونوا متكافئين. كل اللي مر علينا واللي شفناه واللي درسناه سابقا أنهم متكافئين. لكن بهذه الجزيئة السؤال هل هم متكافئين؟ خلينا نشوف الجواب. الجواب نستنتجه من خلال الطيف. أولا أريد تركزون معي أنه هذا هو الطيف الأصلي، هاي الإشارة 1 وهاي الإشارة 2 وهاي الإشارة 3. هذا الطيف الأصلي. كبرناه للطيف الأصلي، سوينا له اكسبانشن. شوفوا هاي الإشارة شلون ظهرت لنا، دبلت، ماكو مشكلة. شوفوا هاي الإشارة شلون ظهرت لنا، دبلت، هذا الاكسبانشن مالها. هاي الإشارة الوسط هنا، هاي ظهرت لي يعني دي اوف ديز، يعني ثنائية الثنائيات. كم ثنائية عندي؟ 1 2 3 4 ثنائيات عندي، 4 ثنائيات. زين، أنا قلت إنه CH3 جروب هذه متكافئين، يعني يفترض إنه هذا H2 مع هذول الثلاثة زائد 1 ينطيني رباعية. أنا ما شفت رباعية هنا. ومع هذا ينطيني دبلت مع هذا البروتون H1، يعني H2 مع H1 ينطيني دبلت. بس هنا اللي حصلته إنه 4 ثنائيات، 1 2 3 4 ثنائيات. إذا تدققون 4 ثنائيات، ومختلفين طبعا في الشدات مالتهم، مختلفين في الشدات. السؤال إذا كانوا هذول 3 بروتونات مختلفة وهذا بروتون مختلف، هذول الثلاثة، هذا البروتون H2 مع كل واحد من عندهم ينطيني دبلت، هم 3 ينطيني 3 دبلت، ومع هذا شو ينطيني أيضا دبلت، فيصيروا 4 دبلت. أنا عندي 4 دبلت؟ نعم أنا عندي 4 دبلت. القانون شو يقول؟ القانون بهالحالة هاي إذا عندي بروتون يتعامل مع بروتونات مختلفة في البيئة الإلكترونية، يعني يتعامل مع بروتونات جي كونستانت تكون مختلفة، فلذلك راح ينطبق عليهم القانون 2SN. أوكي؟ فإذا هو متآثر مع 4 بروتونات يعني 2 أس 4. أوكي؟ 2 أس 4. فراح أشوف أنه أنا عندي هذول 4 دبلتس، فمع هذول ينطيني 3 دبلتس، ومع هذا البروتون H1 اللي هو H2 أقصد، مع هذول 3 ينطيني 3 دبلتس، ومع هذا البروتون ينطيني أيضا دبلت، فيصيرون عندي هنا عندي 4 دبلت. هذا البروتون H1 يتآثر فقط ويا H2 ينطيني هاي الدبلت، ينطيني هذه الدبلت. ولذلك تشوفون أنه أنا من عندي بروتون مثل H2 يتعامل أو يصير له سبليتنج ب4 أنواع من الهيدروجينات، يعني معناتها عندي 4 قيم جي كونستانت مختلفة، لذلك راح ينطيني 4 دبلتس، ينطيني 4 دبلتس. فأرجع إلى هذا المركب نفسه، تلاحظون أنه هذا هو H2، قلنا هذول 3 بروتونات مختلفة، وهذا البروتون هنا أيضا H1 أيضا مختلف. شوف هذا شكل 4 دبلتس، هاي وحدة
هاي دبلت وحدة، وهاي الثانية، وهاي الثالثة، وهذا الرابعة. هذا هو يسموه الدايجرام سبليتنج مالتهم، دايجرام سبليتنج. شوفوا قيمة J عندما يتآثر H2 مع H3، أي واحد من عندهم قيم J بحدود 6.8 6.6 بار بير مليون هرتز، عفوا آسف. أوكي، لكن عندما يتآثر مع H2 شوفوا هاي القيم مالته 3.8. فجاي كونستانت between H1 و H2 يكون 3.8. بين H2 و H3 يكون قيمته 6.6. إذا نشوف التفاصيل أكثر، لو كانت البروتونات H1 و H3 اللي مجموعهم 4 متكافئين بالبيئة الإلكترونية، H2 شو ينطيني خماسية، لأن هم مجموعهم 4 زائدا 1 5 ينطيني خماسية. شلون شكل الخماسية؟ هذا هو شكل الخماسية، هذا 1 2 3 4 5، وشوفوها يعني مرتبة بترتيب رائع. يعني الشدات عندي 1 4 6 4 1. اوكي، جي كونستانت بين اي اشارتين هو 6.6. 6.6. يعني J1 2 يقصد بروتون 1 وبروتون 2 6.6، وJ 2 3 بروتونز ايضا راح ينطيني 6.6. هذا اذا كانوا مجموعة CH3 جروب والH1 متكافئين، ينطبق عليهم قانون المالتيبلسيتي N زائدا 1، هم مجموعهم 4 زائد 1 ينطيني هذه الخماسية. بس الحقيقة ليست كذلك. الحقيقة أنه هذول الثلاث بروتونات للCH3 جروب they are chemically different or they are chemically non-equivalent بسبب وجود هذول ذرات الكلور على هذه الجزيئة. سويناها hypothetically يعني نظريا، فطلعت لنا هذا شكلها، هذول الأربعة دبلتس 4 دبلتس، هذول طلع لنا هذا شكلهم. من سويناها حقيقي يعني سوينا طيف، طلع لنا هذا شكلها. هذا افتراضي سويناه على الحاسبة، وهذا الحقيقي اللي انطانا اياه الطيف الانعمار. تلاحظون انه هذا قيم جي، هاي جي 2 3 6.6، وهذا جي 1 2 3.8 هرتز. هسه إذا واحد يسأل يقول طيب إحنا افتهمنا أنه هذا ينطينا 4 دبلتس، ما عندنا مشكلة، لأنه يتآثر يعني ال H2 ينطينا 4 دبلتس لأنه يتآثر مع 4 بروتونات they are not equivalent. جيد. وأنت ذكرت سابقا قلت أنه هذول الدبلت تكون الشدات مالتهم متساوية، يعني هذول المفروض هذا منا هذا كله زايد هذا الفوق. ليش هذول طلعوا زايدة؟ يعني ليش طلعت هذول أطول من هذول؟ هذا سؤال جدا مهم. أنا من عندي دبلت وحدة يطلعون الإشارات مالتها متساوية، مثل هاي يطلعون يعني نفس الشدة.
من يكون عندي 2 دبلت أيضا يطلعون الشدات 1:1. أوكي. من يكونون عندي 2 دبلتس أيضا 1:1:1. من يكونون 3 يبدي واحد من عندهم بالوسط يطول. من يكونون 4 دبلتس مثل هذه الحالة نتوقع أنه الشدات لم تعد 1:1:1:1:1. الوسطيات راح يكونون أطول من عندهم. الوسطيات راح يكونون أطول من عندهم. هسه أرجع ألخص أقول من كان عندنا نتعامل بروتون يتعامل مع بروتونات متكافئة، من بروتون يصير له اقتران أو كابلينج مع بروتونات متكافئة، ينطبق عليه القانون شنو؟ ينطبق عليه القانون اللي هو n+1، n+1، وينطينا هذول الإشارات النظامية: سينجلت، دبلت، تريبلت، كوارتت، بنتت إلى آخره، سكستت، سبتت، أوكتت إلى آخره من الإشارات النظامية. وإذا كان هذا البروتون يتعامل مع بروتونات نون اكيوفالنت مثل هذا المثال اللي حكينا عنه، هذول يتعامل مع 4 بروتونات غير متكافئة، القانون اللي ينطبق هو نقول عليه n، يعني 2 أس n عدد البروتونات المتآثر بها، فراح يطلع لنا شكل الإشارات هو مثل هذه. شكل الإشارات راح يطلع لنا دبلتس مثل هذا المثال، ومثال اللي أيضا مرينا عليه قبل في حلقة البنزين المعوضة بالكلور ومجموعة الأسايل كلورايد. هذول نسميهم second order spectrum. هذاك إذا يكونون الهيدروجينات متكافئات اللي يصير بيناتهم coupling نقول عليه first order، هذول نقول عليهم second order. هنا عندنا مثال آخر. لاحظوا هذه الجزيئة واضحة كلش. عندنا هاي مجموعة أسايل جروب، هنا عندنا مجموعة استر، هاي مجموعة استر، وهنا عندنا CH3 جروب، وهنا عندنا كربون متصلة بها هيدروجين ومتصلة بها هاي CH3 جروب. إذا كم CH3 جروب عندنا بهاي الجزيئة؟ عندنا 1 2 3 مجاميع CH3. السؤال: هل هذول مختلفين في البيئة الإلكترونية؟ الجواب نعم، كلهم مختلفين، لأن هذا متصل بهاي المجموعة، هاي CH3 جروب متصلة بهاي المجموعة، وهاي CH3 جروب متصلة بكربون، هاي كربون متصلة بهاي الأكسجين، وهاي CH3 جروب متصلة بمجموعة كربونية. أوكي. إذن عندي هذا نوعين 3 هناك بروتون، ما يعني لازم أكد على هذا بروتون هنا. هذول 3 أنواع، وهذا 4 أنواع من البروتونات. عندما سويت لهم طيف طيفين MR تلاحظون هذا انطاني 3 أنواع كأنه عندي 3 أنواع من الإشارات، هاي 1 2 وهاي 3. هذا قبل التكبير. أوكي، قبل التكبير يعني قبل الإكسبانشن. شوفوا هاي الإشارات الداكنة هذه قبل التكبير. من كبرتهم سويت لهم إكسبانشن، هذه ظهرت لي على أنها رباعية. هذه الإشارة ظهرت لي على أنها دبلت، كأنه كذلك. هذه ظهرت لي دبلت، ما عندي مشكلة بهم. إذن هذول الإشارة هاي وهاي وهذول هم نتيجة تكبير هذول الإشارات اللي تلاحظون. هسه سؤالنا هو منو يظهر في المجال العالي ويا بروتون يظهر في المجال الواطئ
ومنو يظهر بالوسط. اوكي، اذا هذول عندي 3 انواع من البروتونات. لو نفسر الطيف من هاي الإشارة اللي عندنا بحدود 5.1 بارت بير مليون، هاي الإشارة اللي هي رباعية. شوفوا هذا الإشارة، أولا خليني أرجع إلى الانتجريشن، التكامل عندي هذا أصغر واحد أقسم عليه، فمن أقسم هذا على هذا يطلعوا لي 6 بروتون، يعني هذا التكامل مالها 5.98، هاي التكامل مالها تقريبا 1، فيعني 6 على 5 يطلع لي 6 إلى 1. هذه من أقسمها بحدود 3 على هاي تطلع لي 3 بروتونات. فإذا أعداد البروتونات كالآتي: 3 6 1. وين البروتون الواحد؟ من هو هذا البروتون؟ اللي عندي بروتون واحد بوحده اللي هو هذا. اوكي، هسه هذا ليش جت الإشارة مالته هنا؟ لأنه متصل بكربون متصل بأكسجين، وهذه مذكورة ومعروفة سابقا أنه أي بروتون متصل بكربون متصل بأكسجين، كما في الإيثرات كما في الإسترات، وإحنا عندنا إستر بالمناسبة، أو الكحولات، البروتون يرنن في مجال between 3.3 بارت بير مليون إلى 4.2 بارت بير مليون. لكن لأنه هذا البروتون هنا، هاي عندي مجموعة ساحبة للإلكترونات، وهاي عندي مجموعة ساحبة للإلكترونات، فوين راح رنن بالداون فيلد؟ يعني هو المفروض يطلع لنا هنا، بس طلع لنا هنا بالداون فيلد، يعني راح further in down field. زين، شكل الإشارة رباعي طبعا. اوكي، هو بيش هذا البروتون ويا من يتاثر ويا CH3 جروب، هم 3 بروتونات متكافئين، فقانون المولتبلسيتي يقول 3 زائد 1 يعطيني 4، فهاي الرباعية هي هذا شكل الإشارة لهذا البروتون. نفس الوقت لأنه الكابلينج قلنا عليه موتشوال وجي كونستانت لازم تكون قيمتها متساوية، تلاحظون ان هاي CH3 جروب تتآثر ويا هذا البروتون، يعطيني هاي الدبلت وين؟ بالهاي فيلد. ليش؟ لأنه بعيدة عن هاي الأكسجين وبعيدة عن هاي مجموعة الكربونيل، فوين ترنن هاي؟ ترنن بالهاي فيلد دبلت. شوفوا قيمة جي هاي تشبه أي قيمة من هذولا، يعني قيمة جي هي المسافة بين هاي البيك وهاي البيك، أو هاي الإشارة وهاي الإشارة، هاي قيمة جي. فتهاي قيمة جي منا إلى هنا أو منا إلى هنا، أو هذه المسافة هي تشبه هاي المسافة اللي نقيسها بالهرتز. طيب، منو بقى عندنا هسه؟ هذول عرفناهم البروتونين CH3 وهاي هذول LH هنا عرفناهم، لكن بقوا هذول CH3 جروب. ليش الاثنين هم طالعين كأنه دبلت؟ من تباوع عليهم هنا تشوفهم حتى مو دبلت، تشوفهم حتى كأنه يعني كأنه سنجلت، كأنه سنجلت. بالمناسبة هذا ال NMR قيس على جهاز 300 ميجا هرتز، شوفوا هذا قسناه على 300 ميجا هرتز. لما قسناه على 300 ميجا هرتز شوف لي هذولا 2 different peaks، يعني 2 different signals. أنا عندي هاي CH3 جروب وهاي CH3 جروب مختلفين مع بعضهم، فكل وحدة تعطيني سنجلت، فهاي وحدة وهاي تعود إلى هاي CH3 جروب. فشوف هذولا جو إلى بعضهم، لكن من كبرنا الإشارة واستخدمنا جهاز قوة أعلى قدر يفصل لي بيناتهم وأقدر أشوفهم بكل وضوح، إذا هذولا هاي الإشارة هي ليست دبلت، وإنما هي
2 سنجليتس. هذول 2 سنجليتس كل وحدة من عندهم تعود إلى مجموعة CH3، لأن لو تشوفون هذا التكامل ينطيني 6 بروتونات. هاي عندي 3 هنا وعندي 3 هنا، هاي الثلاثة هاي الإشارة مالتها، هاي CH3 جروب، هاي إشارتها بالهاي فيلد، وهاي إشارتها هذول CH3 جروب هذول إشارتهم. أوكي، فهذول 2 سنجلتس. الشيء الآخر اللي نتكلم عنه أنه هو الجي كونستانت. وشنو اللي يصير عندنا؟ احنا سابقا ذاكرين أنه أفضل جي كونستانت بين البروتونز هو يكون على بعد 3 أواصر، يعني بروتونين مجاورين على ذرة كربون المسافة بيناتهم 3 أواصر، مثل هذولا، مثل هاي الحالة. هذول البروتونات اللي ملونين بالأحمر، هذول الكابلينج بيناتهم هو أفضل ما يكون. هذول على بعد 3 أواصر، هاي وحدة وهاي 2 وهاي 3. طبعا ممكن يكونون هذول جيمينال بروتونات، يعني على بعد آصرتين، يعني على ذرة كربون، على ذرة كربون تهجينها sp3، فنقول عليهم جيمينال. هذول البعد بيناتهم آصرتين، فهذه هنا موجودة نسميهم جيمينال، وقيم جاي طبعا من 2 إلى 12 هرتز أو بهالحدود. هذولا هنا ممكن يكونون أيضا على نفس ذرة الكربون، بس ذرة الكربون تهجينها sp2، وهنا تكون طبعا قيمة قليلة لجي كونستانت، يعني بحدود 0 إلى 3 هرتز. هنا تكون من 3 إلى 15 هرتز. والتيبيكال جي كونستانت بهاي الحالة عندما يكون على بعد 3 أواصر هو 7 هرتز. عندنا ممكن يكون long range coupling، بعد أكثر من 3 أواصر، يعني على سبيل المثال 4 أواصر مثل هذه الحالة. شوف هذول البروتونات يتآثروا مع بعضهم، يصير بيناتهم coupling. طبعا هذول في بيئتين إلكترونية مختلفة، احنا منتهين من عندها. حتى يصير coupling لازم تكون البيئات الإلكترونية مختلفة، يعني عندهم انحراف كيميائي مختلف حتى يصير بيناتهم coupling. ولذلك تشوف هاي آصرة 1 2 3 وهاي 4، فاللونج رينج كابلينج يكون من 0 إلى 3، والاعتيادي أو التيبيكال هو أن يكون 0. لازم أقول شيء، هذا الشيء هو يتعلق بأنه عندي بروتون معين في جزيئة عضوية، هذا ممكن أن يتآثر مع بروتونات متكافئة، عددهم مثلا 2 3 أو أكثر، وممكن متكافئة يعني لهم نفس البيئة الإلكترونية، وممكن أن يتآثر مع بروتونات مختلفين في البيئة الإلكترونية. يعني إذا عندي نوعين من قيم جي كونستانت. عندما يتآثر هذا البروتون مع البروتونات المتكافئة لهم قيم جي كونستانت مختلفة، وعندما يتآثر مع البروتونات غير المتكافئة كيميائيا non equivalent أو chemically non equivalent protons، أيضا راح تكون قيم جي كونستانت مختلفة. فالإشارات هنا راح تطلع أيضا تختلف عن ما ذكرناه سابقا في الحالة الأولى والحالة الثانية. لاحظوا هنا عندي هذا قانون المالتيبليسيتي اللي حكيت لكم عنه، واللي قلت لكم المالتيبليسيتي تساوي n زائدا 1. طبعا هذول ينطبق عليهم الشدات ينطبق عليهم ما نسميه باسكال تراينجل. تكون عندي n تساوي لي 0 ينطيني سنجلت، ما تكون عندي n تساوي لي 1 ينطيني دبلت. وشوف الشدات 1 إلى 1
ومن يكون عندي البروتون المتآثر معهم أو بهم يكون ينطيني تريبليت 1 إلى 2 إلى 1، ويكونوا 3 ينطيني كوارتيت 1 إلى 3 إلى 3 إلى 1. بس أريد أعلمكم شغلة، يعني حتى يعني هذا الجدول، يعني هذا المثلث ما ممكن أن نحفظ الشدات به، لكن أكو طريقة يمكن من خلالها نحفظ الشدات. وأرسم هذا التراينجل وأتذكره كل زين من خلال شنو؟ أشوفكم شو نسوي. هذه 1+1 ينطيني هاي الاثنين. أولا أترك الواحد. شوفوا تلاحظون هذا الواحد هنا بالمثلث كله واحد بالخارج، ومنا كله واحد. أوكي، فطلع 2 1 الخارجيات، وأجي شجمع مثلا هذا 1+1 ينطيني هاي الاثنين. إذا الشدة مال هاي شنو هي؟ 1 إلى 2 إلى 1. هسه أجي على اللي بعدها، هذا الواحد وهذا الواحد الخارجيات أطلعهم، لكن الداخليات شلون أعرفهم؟ أجمع 2+1 ينطيني هاي 3، 2 زائد هذا الواحد ينطيني هاي 3. في الشدات شو راح تكون مال هاي؟ راح تكون يعني راح تكون 1 3 3 1. هسه هاي اللي جواها شلون تكون الشدات؟ من خلال هاي أجمعهم. يعني 3+1 راح ينطيني هاي 4، 3+3 ينطيني هاي 6، 3+1 ينطيني هاي 4، وهذول الواحد قلنا يكونون خارجيات. لو نجي على هاي اللي بعدها هاي مالت 5، شوف عندك 4+1 ينطيني هاي 5، 4+6 ينطيني هاي 10، 6+4 ينطيني هاي 10، و4+1 راح ينطيني هاي 5 و1 فتشوفون الشدات مال هاي 1 5 10 10 5 1، وهكذا بالنسبة للبقية. هذا من اللي ينطبق عليهم قانون الملتبلسيتي n+1. وما ننسى هاي، شوف شكل الإشارة التريبليت هذا شكلها. هاي الشدات مالتها 1 2 1. هاي الإشارة تكون شدتها ضعف هذول الخارجيات. هاي الرباعية 1 3 3 1، هذول الاثنين 3 أمثال هذول الخارجيات. هاي الخماسية شوفوا عندي هاي 5 إشارات، 1 2 3 4 وهاي 5. تلاحظون هذول شداتهم حكينا عنها موجودة هنا. شوفوا كل ما تكبر الإشارة، يعني المالتبلسيتي مالتها كل ما تكون أكبر، شوفوا الإشارات الخارجية تبدي تضعف. هاي هنا عندنا السداسية باعوا، هاي السداسية لاحظوا هاي السداسية إنه هذولا شوف بدأوا يصغرون قياسا لهذولا. وهكذا ما يكون عندي سباعية، شوف هذولا بالكاد أن يروا، بالكاد أن يروا 1 2 3 4 5 6 7. وهذه سباعية. هذه هي أشكال الإشارات اللي ينطبق عليها قانون المالتبلسيتي n+1. هذا البروتون الأحمر، هذا رسمت لكم إياه أنه هذول البروتونين متكافئين، هذا من يتآثر ويا هذول أو يصير كابلينج ويا هذول الهيدروجينات اللي عددهم 2 راح ينطيني تريبليت. شوف هذا هو نفس الأحمر يتآثر ويا هذول 3 متكافئين كيميائيا راح ينطيني رباعية. هذا هو نفس البروتون هذا الأحمر يتآثر مع هذول 3 وهذا 1، فقد صار مجموعهم 3 زائدا 1 4 بروتونات زائد 1 القانون يقول، فراح ينطيني خماسية. شوفوا هو هذا نفسه يتآثر هذا البروتون الأحمر مع 3 هذولا، وهذولا 3 2 5 عددهم زائد 1 راح ينطيني سداسية. فهذا البروتون الأحمر هذولا متكافئين. أوكي، يعني هذول البروتونات متكافئين، وإلا ما ينطبق عليهم القانون. أوكي، فراح هذا البروتون راح ينطيني
سداسية، هذا ينطيني خماسية، هذا ينطيني رباعية، هذا البروتون ينطيني ثلاثية. هذه الجزيئة مرينا عليها سابقا، هاي الجزيئة مرينا عليها سابقا. وهذا ال H2 اللي هي بالأحمر قلنا تتآثر مع هذولا 3 بروتونات chemically not equivalent هذولا، فتنطينا 3 دبلتس، ويتآثر مع H1 وأيضا ينطينا دبلت، فقلنا ينطينا 4 دبلتس، وحكينا تفاصيل كثيرة عن هذا. لكن لو نفترض أنه هذول البروتونات 3 متكافئين، وهاي ذكرتها قبل شوية، وهذا فهذول قيم جي كونستانت راح تكون معروفة. يعني إذا هذا يتآثر ويا هذول 3 متكافئين راح ينطينا جي كونستانت واحد. يعني ايش راح ينطينا؟ هذول 3 متكافئين راح ينطينا رباعية. لكن هذا يتآثر ويا هذا بقيمة جي، هذا بيئته مختلفة الإلكترونية، فراح ينطيني دبلت، وقيمة جي راح تكون أيضا مختلفة. ولذلك تلاحظون أنه شكل الإشارات راح يختلف في هذا النوع. إذا عندي بروتون يتآثر مع بروتونات متكافئة كيميائيا، ويتآثر بنفس الوقت مع بروتونات غير متكافئة كيميائيا، فتشوفون شكل الإشارات راح يكون هو هذا شكل الإشارات، راح يكون شكل الإشارات بهذا الشكل. يعني تلاحظون مثلا هنا تريبليت، وهي تريبليت هاي حقيقية، بينما هنا ينطبق عليها قانون المالتيبليسيتي اللي هو n زائدا 1. هنا راح تلاحظون عندي هاي، هنا عندي تريبليت، هنا عندي تريبليت، هنا عندي تريبليت، هنا عندي تريبليت. فهاي شو أقول عليها؟ أقول عليها quartet of triplets، يعني 4 تريبليتس، 1 2 3 4. هنا طبعا تلاحظون انه هذه يعني شو تقولون؟ يعني تختلف. يعني هاي ممكن تكون دبلت، هذول بالداخل ممكن يكونون دبلت، هذول اللي خارجيات يكونون دبلت، وهكذا. يعني هذول كل وحدة من عندهم دبلت، كل وحدة من عند هذول دبلت. مثلا تلاحظون هذه عبارة عن دبلت اوف تريبلتس، هاي دبلت اوف تريبلتس، يعني ثنائية الثلاثيات، ثنائية الثلاثيات هذه. هذا مثال آخر. تلاحظون هاي الجزيئة الباك بون مالها هو عبارة عن CH3CH CH 4 ذرات كربون هاي، وعندنا هنا CH3 جروب متصلة، وعندنا من 3 ذرات كلور، هاي 1 2 وهاي 3. أنا بس أريد أجذب انتباهكم إلى HC، هذا ال HC هذا البروتون، منا عندي على اليمين HD بروتون، وعندي منا على اليسار هذا ال HP. فأريد أشوف هذا شلون يتآثر. هذا عندما ما يتآثر لا مع HB ولا مع HC، شو ينطيني؟ ينطيني سنجلت، هذا شكلها. اوكي، لكن تلاحظون من يتآثر هذا HC مع HB المجاورة، طبعا البيئة الإلكترونية تختلف عن ال HT، بيئة HB تختلف عن بيئة HD، ولذلك هذا ال HC راح يتآثر مع كل واحد من عندهم ينطيني دبلت. فمن يتآثر HC مع HB ينطيني هاي الدبلت. من هنا لهنا المسافة هي قيمة جي كونستانت. من راح يتآثر مع HD أيضا راح ينطيني دبلت، ينطيني هاي الدبلت. يعني هاي تنشطر إلى 2 وهاي تنشطر إلى 2، فهذا جي سي دي نسميه جي سي دي، هنا سمينا جي سي بي.
اوكي. فشوفوا انه هذا ال HC يتآثر مع HB ينطيني دبلت، وينطيني دبلت هذا الجي كونستانت مالتها هذا بين هاي البيك وبين هاي، ويتآثر مع HD وينطيني هاي الدبلت اللي هذا جي كونستانت مالتها، فراح ينطيني 2 دبلتس، هاي وحدة وهاي الدبلت الثانية. شوفوا المسافة بيناتهم هنا متقاربة. من جتني هاي المسافة المتقاربة؟ ليش ما كانت متباعدة؟ دليل على انه الانحراف الكيميائي بين HB و HD قليل. مهمة هاي كلش نتذكرها. كل ما يكون الكيميكال شيفت قيمته بين هذول ال HB وال HD متقارب، كلما تكون الدبلتس متقاربة مثل هاي الحالة. ولذلك تشوفوا هذول، هذا ال HD مختلف عن ال HB. إذا ال HC مع ال HD ينطيني دبلت، وال HC مع ال HB ينطيني دبلت، وهذول تشوفوهم هذول التو دبلتس. طبعا هسه واحد يسأل يقول ال HD يعني ما يصير له كابلنج مع ال HC؟ طبعا أكيد يصير له دبل، هذا هو. أوكي. وواحد هسه يسأل يقول ال HB ما يصير له كابلنج ويا ال HA؟ نعم يصير له كابلنج، وال HA يصير له كابلنج ويا ال A، فإذا ما ظاهر بهذا. فشوفون تلاحظون انه راح يطلع هذا عندي دبلت، هذا يطلع عندي دبلت، يعني ال HA ويا ال HD ويا ال HB ينطيني دبلت، وال HB ويا ال HA ينطيني دبلت، وال HB ويا ال HC ينطيني دبلت، وال HC ويا ال HA ينطيني دبلت، مثل ما تكلمنا هنا، وهكذا. فتشوفون اني كم بروتون عندي؟ هذولا 4 بروتونات، فاذا راح اشوف 4 دبلتس، راح اشوف 4 دبلتس. احنا ما شفنا غير بس 2 من عندهم لانهما اكتفينا بيهم، ولذلك أنا عندي 4 بروتونات مختلفة في الجزيئة. راح أشوف 4 دبلتس. بقى سؤال آخر، زين هاي ال CH3 جروب ما يصير هذول الكابلنج ويا هذا؟ ممكن يصير كابلنج. هذا ال CH3 جروب ويا ال HB ينطي دبلت، وهذا ال HB ويا هاي ينطي كوارتيت، بشرط أن يكونون هذول متكافئين. وإلا إذا كانوا هذول غير متكافئين راح أشوف هذا ال HB ويا هذول 3 ينطي 3 دبلتس. أوكي. وهم ويا ال HB هم راح ينطون 3 دبلتس، فراح يصير الطيف جدا معقد في هذه الحالة. تلاحظون هاي الجزيئة اللي كنا نتكلم عنها، هي الجزيئة. هذا هو HC، قلنا يتاثر ويا هذا ينطي دبلت، يتاثر ويا هذا ال HB ينطي دبلت، ومثل ما ذكرنا أيضا هذا ال HD يتاثر ويا هذا ينطي دبلت. بس احنا ما شوفنا غير 2 دبلتس في هذاك الطيف، يعني حتى للاختصار وتسهيل الأمر. أما إذا التفاصيل فهو بتفاصيل كثيرة. أخذكم إلى هذا المثال الآخر. هذا المثال الآخر، هذه الجزيئة تلاحظوها بايسايكليك مولكيول، هذه بايسايكليك. هاي البايسايكليك مولكيول،
أنا بس أريد أجلب انتباهكم إلى هذه الإشارات. هذا طبعا كربون 13 نمر، لا بأس أن نمر عليه. هنا عندي هذول الإشارات، يعني عندي 10 أنواع من ذرات الكربون في هذه الجزيئة. فخلينا أشوف كم إشارة عندي في الطيف. عندي وحدة، وهذول اثنين، ثلاثة، وهذول اثنين، خمسة، هذول اثنين، 7، 8، 9. يعني لازم يكون عندي ما أعرف، كأنه إذا أنا عندي 10 ذرات كربون في المركب، بس الظاهر 3 من عندهم مندمجين مع بعضهم. هذا يعني هذول اثنين وهذول اثنين، ويمكن على ما أظن هذول أيضا ما كلش واضح الفصل بيناتهم. بس أريد أجلب انتباهكم إلى أنه هاي CH3 جروب بها 3 بروتونات، هاي بها 3 بروتونات أيضا CH3 جروب ثانية متصلين بهاي الكربون. شوف هاي ال CH3 جروب بدليل هم طالعين طبعا هنا هذول بحدود 19 بارت بير مليون. تلاحظون انه طالما اني عندي 2 different carbons، معناته انه البيئة الالكترونية لهاي CH3 جروب تختلف عن البيئة الالكترونية لهاي CH3 جروب، ولذلك بروتونات هنا هذول يختلفون عن هذول البروتونات. يعني هذول غير متكافئين، يعني هاي CH3 جروب غير متكافئة مع هاي CH3 جروب. هذا الهدف اللي أردت أوصل إلى. وأيضا نلاحظ أيضا أنه في بعض الأحيان قد واحد يقول هذه عبارة عن ذرة كربون وحدة، لكن عندما كبرنا الطيف سوينا له اكسبانشن ظهرت لنا 2 كربونز، ظهرت لنا 2 كربونز أتم مختلفين في البيئة الإلكترونية. هذا المركب عبارة عن استر. تلاحظون هذا المركب عبارة عن استر ميثايل بروبيونات. عندي 3 أنواع من البروتونات. عندي هذول CH3 نوع، عندي هاي CH2 نوع آخر، وعندي هذول CH3 جروب أيضا نوع آخر. فعندي 3 أنواع من البروتونات مثل ما تلاحظون. فمفروض يطلع عندي 3 إشارات في الطيف، طلعت عندي ثلاثية، وهاي طلعت عندي هنا رباعية المنعايدة لل CH2. هاي CH2 نعم، وهاي CH3 جروب تعطيني ثلاثية. من هاي الثلاثية هذول البروتونات يعني صار لها كابلنج ويا CH2 زائد 1، 2 زائد 1 ينطيني هاي الثلاثية طالعة بالهاي فيلد. وهاي ال CH2 المتصلة بمجموعة الكربونيل، هذا مكانها الطبيعي بحدود 2.2 كل هيدروجين متصلة بكربون. هذه الكربون متصلة مجموعة كربونيل، فالمكان الطبيعي لها من 2 إلى 2.3.
فهاي السي اتش 2 متصلة بمجموعة كربونيل، فهذا مكانها الطبيعي، منطيتني رباعية لأنه متآثرة مع 3 بروتونات السي اتش 3 جروب هذه، فأنطتني رباعية. n زائدا 1، 3 زائد 1 ينطيني رباعية. هنا نجي على هاي الإشارة اللي هي سنجلت، اللي هاي السي اتش 3 جروب المتصلة بأكسجين مجموعة الإستر، فمكانها الطبيعي أنه عندي هنا عندي هاي 3 وهنا عندي 4، هي واقعة بحدود 3 و7 بالعشرة، واقعة بحدود 3 و7 بالعشرة. هذا الطيف أخذناه عند قوة جهاز عالية، فلذلك الفصل صار بيناتهم، يعني بين الإشارات كلش عالي. لكن لو نشوف نفس الطيف قوة جهاز تختلف، يعني بحدود، يعني هذاك كان هاي ريزوليوشن NMR سبكترم، أو قوة هاي يعني جهاز عالي القوة، يعني بحدود 500 ميجا هرتز. لكن من يكون عندنا لو ريزوليوشن NMR سبكترم، يعني طيف واطئ الفصل، راح شوف تطلع لي الإشارات بهذا الشكل، نفس المركب هذا. شوف شو راح تطلع لي الإشارات برود، يعني راح تطلع لنا برود. هذا المثال اللي تحته هو لحامض حامض البروبيونيك أسيد. حامض البروبيونيك أسيد أيضا ب3 أنواع من البروتونات، فمنطيني 3 إشارات. تلاحظون هذا بروتون اللي متصل بالأو اتش مالت مجموعة الكربوكسيل، وعندي هاي السي اتش 2 وعندي هاي السي اتش 3 جروب. هذا البروتون مال الاو اتش المتصل بالاو اتش يطلع لي بحدود ال 12 بارت بير مينت. تلاحظون الانتجريشن مالته كلش قليل، يعني اللي بروتون واحد، بينما هذا الانتجريشن الاخضر، هذا هو الانتجريشن الاخضر ملوني بالاخضر، فشوفوا طالع لي 3 الى 2 الى 1. هنا عندي هاي السي اتش 3 جروب تتآثر باثنين بروتونين زائد 1 فينطيني ثلاثية. هذول السي اتش 2 تتآثر ب3 بروتونات زائد 1 ينطيني هاي الرباعية. وهذا البروتون مال الاو اتش ما يتآثر مع اي بروتون، فينطيني هاي السنجلت، ينطيني إشارة سنجلت. تلاحظون هذا الطيف كربون 13 يعود إلى هذه الجزيئة اللي هي ميثايل سايكلوهكسين، طبعا بها 5 أنواع من ذرات الكربون، ولذلك تشوفون طالعت لي 5 إشارات بالطيف. هاي CH3 جروب طالعت لي هنا بهذا المكان. هذول الC4 والC5 طالعين لي، هذول الC4 والC5 هذول طالعين بمكان واحد تقريبا، قريبين كلش على بعض. هنا الC2 هاي اللي هي هاي الحامل اللي مجموعة CH3 جروب، وهذول عندي ذرتي الكربون CH3 جروب. تلاحظون هذا المركب يعني أو الطيف NMR لمركب يبدو من خلال الطيف أنه عندي 5 أنواع من الإشارات، هاي 1 2 3 4 5. تلاحظون أيضا عندي هاي ثلاثية، عندي هذه رباعية، عندي هاي سنجلت أحادية، وهذول 2 دبلتس. أوكي، أنا من أشوف ملاحظة ظل ببالنا وما ننساها، أنه أنا من عندي دبلت في المنطقة، يعني هاي دي أوف دي نسميها، من عندي دي أوف دي بالمنطقة الأوروماتية، وتلاحظون هاي بالمنطقة الأوروماتية، معناتها أنه عندي حلقة أوروماتية معوضة تعويض من نوع بارا سبستيتيوشن أو بارا داي سبستيتيوشن، أو تعويض من نوع 1/4. يعني عندي مجموعة بالموقع 1 وعندي مجموعة بالموقع 4 اللي أسميهم بارا داي سبستيتيوشن، أو أسميهم 1/4 داي سبستيتيوشن بنزين رينج. فتلاحظون أنه أني دائما من يكون عندي ثلاثية ورباعية يظل ببالي إلى حد 90% أنه مجموعة CH3 CH2 جروب عندي. أوكي، فهذه ما ننساها، تظل ببالنا دائما. هاي 1. 2،
من أشوف عندي إشارة سنجلت بحدود 4 بارت بير مليون، شو أقول عندي مجموعة ميثوكسي، لأن تطلع لي بهذا المكان. هاي إشارة مجموعة ميثوكسي. طبعا احنا لو شفنا التكامل ممكن نقدر نقدر انه عندي فعلا مجموعة ميثوكسي. فإذا لو أجي هسه إيش حددت عندي مجموعة ميثوكسي، بدليل أنه ليش يعني ميثوكسي؟ طالع عندي هنا بحدود 4 بارت بير مليون. قلنا هذول جماعة البروتونات المتصلين بذرة كربون متصلة بأكسجين يطلعون بهذا المكان. عندي ثلاثية وعندي رباعية. قلنا هاي تدللنا على أنه عندي مجموعة CH3CH2. CH3 تنطي ثلاثية، والCH2 مع CH3 يصير كابلينج تنطي رباعية، فهذولا موجودات. اوكي، هاي الدبلت اوف دبلت. أنا عندي كم بروتون بقى على الحلقة؟ بقوا 2، يعني بقوا عندي 4 بروتونات على الحلقة. كل 2 من عندهم على الكربون المتقابلة يكونون متكافئين، والاثنين متكافئين، فيشطر أحدهما الآخر فينطيني 2 دبلتس. تلاحظوها 2 دبلتس. طبعا هاي الدبلت للبروتونات القريبة على مجموعة الإيثايل جروب، طالعة بالهاي فيلد قياسا للهاية، وهاي اللي القريبة على مجموعة الميثوكسي اللي هي ساحبة للإلكترونات. أيضا عندنا أنواع أخرى من البروتونات. يعني عندنا بروتونات مثلا مجموعة CH2، في بعض الجزيئات هذول ال CH2 يكونون mirror image to each other. يعني هذول CH2 في هذه الجزيئة، هذول البروتونين يكونون واحد mirror image للآخر. فإذا نزيح واحد من هذول البروتونات بمجموعة أكبر، فراح يتولد عندي مركز كايرالي. وهذا نتيجة إزاحة هذا البروتون. يعني قبلها ما كان عندي مركز كايرالي، لكن من زحت هذا البروتون، واحد من هذول البروتونات، راح يتكون عندي مركز كايرالي، راح يصير عندي إنانشومرز، راح يتولد عندي ما نسميه بالإنانشومرز. هذول البروتونات اللي زحت واحد من عندهم انطاني هذول الإنانشومرز، أقول عليه إنانشوتوبيك بروتونز. أوكي، هم سابقا لهم نفس الانحراف الكيميائي، يطلعون إشارة واحدة، لهم نفس الانحراف الكيميائي. فلما أغير واحد من عندهم راح ينطيني إنانشومرز، راح يصير عندي مركز فراغي، فأقول عليهم إنانشوتوبيك بروتونز. تعرفون الإنانشومرز هم جزيئات تكون mirror image to each other. هذولا صورة للأخرى متشابهين في كل الصفات الفيزيائية عدا خاصية التدوير الضوئي. طيب، إذا أنا عندي مركز كايرالي وعندي CH2 في الجزيئة، وهذول CH2 هذول البروتونز إذا أغير واحد من عندهم مجموعة أكبر مثل ديتيريوم أو CH3 جروب، يعني من هاي CH2 أنا عندي مركز كايرالي. شنو المركز الكايرالي؟ يعني ذرة كربون متصل بها 4 مجاميع مختلفة، وعندي CH2 قد تكون قريبة قد تكون بعيدة. لكن هاي CH2 من أشيل واحد من هذول البروتونات، أغير واحد من هذول البروتونات، يصير عندي يتولد عندي ما نسميه بالدايستيريا مارس. راح يتكون عندي الدايستيريا مارس. اوكي، راح يصير عندي مركزين كايرالي. واني قايل سابقا، وخلي يظل ببالنا ايضا، انه اني عندي مركز كايرالي، وعندي
CH2 مثلا قريبة على هذا المركز الكايرالي، فهذول التو بروتونز are not equivalent chemically are not equivalent. ما ننساها، هذول يكونون chemically are not equivalent، ولذلك راح ينطونا دايستيريومرز. دايستيريومرز تعرفون، أنا من أقول يعني من أقول chemically not equivalent يعني they split each other، يعني واحد يسوي coupling مع الثاني فيعطيني doublet. أوكي، هذول التو بروتونز لم يعودوا متكافئين كيميائيا فينطوني دابلتس. ومن أبدل واحد من عندهم بذرة أكبر مثل الديوتيريوم أو مجموعة أكبر مثل CH3 جروب راح ينطوني دايستيريومرز. هذول أسميهم دايستيريوتوبيك بروتونز، أسميهم دايستيريوتوبيك بروتونز، وإلهم انحراف كيميائي مختلف. يعني هذول التو بروتونز على هالذرة الكربون إلهم انحراف كيميائي مختلف لأنه chemically not equivalent. لاحظوا هذول التو بروتونز، هذول قلت عليهم mirror image to each other. أوكي، هذول mirror image، هذول التو بروتونز هم صورة لأحدهم الآخر. هذول الإينانشوتوبيك بروتونز، شلون عرفت إينانشوتوبيك بروتونز؟ من راح أغير واحد من عندهم أخلي مكانه Cl، شوفوا راح ينطيني 2 إينانشومرز. هذا الإس إينانشومرز اللي يدور الضوء عكس عقرب الساعة، وهذا الآر إينانشومرز اللي يدور الضوء باتجاه عقرب الساعة. لاحظوا هذا هو المركز الكايرالي، هذا المركز الكايرالي بمجرد أن شلت واحد من عندهم خليت Ca صار عندي مركز كايرالي. هسه المركز الكايرالي كم مجموعة متصلة به مختلفة؟ وحدة، هاي مختلفة، هاي 2، هاي 3، وهذه 4، وهكذا نفس الشيء بالنسبة لهذا. فهذول نسميهم إينانشومرز، يدورون الضوء باتجاه متعاكس. بس هاي الصفة بيهم يختلفوا عن بعضهم، هذا يدور باتجاه اليسار، هذا يدور باتجاه اليمين، ولكن كل صفاتهم الفيزيائية الأخرى هي متشابهة. صفاتهم الفيزيائية هي متشابهة. عندي هذول التو بروتونز، هنا عندي هاي CH2، هاي مجموعة CH2، هاي شوفوا تو بروتونز، هذا البروتون وهذا كاتب عليه HR يعني ينطيني الإينانشومر R، وهذا ال HS ينطيني الإينانشومر S. هذول equivalent إينانشوتوبيك بروتونز، equivalent إينانشوتوبيك بروتونز. فمن أغير واحد من عندهم إيش راح ينطيني؟ ينطيني إينانشومر. إذا أرجع على هذا، هذول 3 بروتونز، شوف هاي مجموعة CH3 جروب، من هذول ثلاثتهم متكافئين، لكن من أغير واحد من عندهم ما راح ينطيني إينانشومر. فهذول أقول عليهم الثلاث بروتونات أقول عليهم هوموتوبيك بروتونز، هوموتوبيك بروتونز. أوكي، أشوف هذا الهيدروجين. هنا تلاحظون عندي هذول الهيدروجينات، صح، هذا بروتون A وهذا بروتون B على نفس ذرة الكربون. تلاحظون هذا بروتون B، هذا بروتون A، هذا ملوني بالأحمر، هذا بالأزرق. فشوف هذول التو بروتون ديفرنت. ليش ديفرنت؟ لأن هذا ال HA مجاور إلى R وهذا ال HB مجاور إلى Cl، فهذول يختلفون عن بعضهم في البيئة الإلكترونية، ولذلك هذول راح يشطر أحدهم الآخر. فشكل الإشارة اللي يحصل عليها هي D of D. نجي على هذا البروتونات الاثنين هنا HB، هذا الأزرق وهذا ال H، هذا الأكويتيريال وهذا الأكسيال، لكن شوفون هاي السيال هنا عندي أكسيال، فهذا البروتون يختلف عن هذا في البيئة الإلكترونية، ولذلك سيشطر أحدهما الآخر بسبب وجود هذه السيال.
لو ما كان هاي السي موجودة فالبروتونات مال السايكلوهكسين راح يكونون متكافيين ويشوفون بالانعمار إشارة واحدة فقط، لكن هذول التو بروتونز راح يشوفوني إشارتين، راح يشوفوني دي اوف دي، لأن البيئة الإلكترونية مال الاتش بي اللي هو اكسيال تختلف عن البيئة الإلكترونية مال الاتش بي اللي هو اكوتيريال. معظم التغيرات نسميها الهيكلية للجزيئة، يعني إذا تلاحظون هاي الجزيئة هنا، هاي سايكلوهكسين، هذا البروتون اكسيال، هذا البروتون اكوتيريال، يعني اكو هذول كونفورميشنز، هذا هيئة الهيئات الفراغية. معظم الهيئات الفراغية يصير بيناتها اكسشينج أسرع مما تتحسس الانعمار، أسرع مما تتحسس الانعمار، ولذلك يشوفون بروتونات جزيئة السايكلوهكسين تنطيني إشارة واحدة سنجلت، تنطيني إشارة واحدة سنجلت. وأعتقد مرينا على مثال سابق وسأمر اليوم على مثال آخر تلاحظون التغير اللي يصير. إذا هذا التغير بين هاي الهيئة الفراغية وهاي الهيئة الفراغية سريع بحيث أسرع من أن تتحسس قوة الانعمار، أن يتحسس جهاز الانعمار. لاحظوا هذا طيف انعمار لسايكلوهكسين وديتر، يعني دي 11 دي 11 بديتر، يعني كل ذرات الهيدروجين نازعيها أو مستبدليها بذرات ديتيريوم، باقية بس وحدة عندنا هيدروجين. هنا طبعا ما مبينة هي ذرات الديتيريوم، بس مبين انه عندي هيدروجين وحدة هنا اكسيال وهنا قايل عليها اكوتاريال، اوكي. وايضا اذا يأشر لي انه هذول الهيئتين سريعي التغير، بحيث انه هاي اللي كانت اكسيال صارت اكوتاريال، وكانت اكوتاريال صارت اكسيال، اوكي. فاذا اكو تغير سريع بين هذول الهيئتين. وطبعا هذا الطيف قد أجري في درجة -49. تلاحظون أنه من أجرينا الطيف بناقص 49 انطاني هذه إشارة واحدة عبارة عن سنجلت برود، ماكو مشكلة، طاني إشارة واحدة اللي هي تمثل لي 50% من هذا وتمثل لي 50% من هذا الهيئة، يعني تمثل لي 50% من هذه الهيئة و50% من هذه الهيئة الأخرى. تلاحظون من بدينا نخفض درجة الحرارة، هنا قلنا ناقص 49، هنا بحدود الناقص 60 درجة مئوية. شوفوا بدت هاي السنجلات تعرض، صار بيها برودنس. من وصلنا 63 عرضت أكثر، من وصلنا خفضنا درجة الحرارة بدت هاي تعرض وبدت تنشطر، فمن وصلنا إلى درجة 80 درجة مئوية، حدود الناقص 80 درجة مئوية، تلاحظون أنه انشطرت إلى 2 سنجلتس. بمعنى شنو؟ بمعنى أنه دا يقول لي أنا عندي البروتونات الأكسيال قامت تشوفهم الانعمار، قامت تتحسسهم، وقامت تتحسس أيضا منه، تتحسس البروتونات الأكوتيريال، يعني قامت تشوفهم. فهاي الإشارة مثلا تابعة إلى الأكوتيريال، عفوا للأكسيال، وهاي الإشارة السنجلت تابعة للأكسيال، ولذلك بروتونات الأكسيال دائما تطلع في المجال العادي قياسا للأكوتيريال. فتلاحظون أنه هذول الإشارتين هم يعودوا إلى نوعين من البروتونات اللي هم الأكسيال والأكوتيريال بروتونز. ففائدة هنا استخدام التبريد لدراسة هذه الظاهرة اللي نسميها thermodynamic studies. وفائدة التبريد أنه راح يخفض لنا أو راح يبطئ لنا من هذا
التغير بين التو conformations بين الهيئتين، وبالتالي يصير فرصة للNMR أن تتحسس أنواع البروتونات إن كانت في المواقع equatorial أو axial. هذه عندنا أنواع أخرى من البروتونات. تلاحظون أنه أنا عندي هنا حلقة بنزين. هاي البروتونات حلقة البنزين عادة إشارتهم يظهرون إشارة واحدة، طبعا في طيف NMR حدود الاثنين، حدود 7.2 بارت بير مليون. تلاحظون عندي هذا الأسيتون، هذا الجروب، هاي CH3 جروب مكافئ لهاي CH3 جروب، ولذلك هذول المجموعتين ينطوني إشارة واحدة سينكليت. تلاحظون عندي هذول الثلاث بروتونات أيضا متكافئين بهاي البايرافيت، فراح تنطيني إشارة واحدة. هذا السايكلوهكسين هذول كلهم ينطوني إشارة واحدة كما واضح من هذا الطيف. بالنسبة للجزيئات الأخرى هاي اللي تحت، خلينا نشوف. هنا عندنا هذول البروتونات الملونين بالأحمر، هذول متصلين بنيتروجين. هنا عندي CH2، هذول بروتونات بي. هذول لاحظوا هذول بروتونات بي إذا غير واحد من عندهم راح ينطيني إنانشومرز. ليش؟ لأن راح يصير عندي كايرال سنتر، راح يصير عندي كايرال سنتر متصلة بأربع مجاميع مختلفة. يعني هذا راح يصير مجموعة، هاي كلها مجموعة، وهاي الهيدروجين، والمجموعة الجديدة راح يصير عندي أربع مجاميع، فإذا هذا راح ينطيني إنانشومرز. فهذول كيميكالي اكيوفالنت بس، وأقدر أغيرهم وما عندي مشكلة. راح ينطيني إنانشوتوبيك، هذول أعتبرهم إنانشوتوبيك بروتونز. هذا وين؟ جزيئات الجلايسين، جزيئات الجلايسين أو الحامض الأميني اللي نسميه الجلايسين. نروح على هذا المركب. تلاحظون عندي أيضا هذا نوعين من البروتونات. عندي هذا البروتون الالديهايدي، هذا بحدود 9 إلى 10 بارت بير مليون يظهر إشارته، وهذول 3 بروتونات متكافئين ينطوني سينجلت، وإشارتهم تظهر بحدود 2 إلى 2.3 بارت بير مليون. هذه تلاحظون هاي المجاميع، هذا بارازايلين أو نسميه دايميثايل 1,4 دايميثيل بنزين، أو بارا دايميثيل بنزين، نسميه بارازايلين. أوكي، تشوفون هذول ال CH3 جروب متكافئين. هذول الهيدروجينات راح يصيرون متكافئين. ليش متكافئين هذول؟ لأن هاي المجاميع متكافئة، هاي CH3 جروب وهاي CH3 جروب متكافئة. أوكي، فعندي 4 بروتونات هذول بالأزرق متكافئين، وعندي هذول 6 بروتونات اللي بالأحمر، هذول 2 CH3 جروبس أيضا متكافئين. عندي هذا مثال آخر. تلاحظون هاي الجزيئة هي عبارة عن إيبوكسي رينج متصلة بها هاي المجموعة CH2Cl. هذه الجزيئة بها مركز كايرالي، هذا تتصل بأربع مجاميع، تتصل بهاي المجموعة، وتتصل بهاي الكربون مجموعة أخرى، وتتصل بهاي الأكسجين مجموعة أخرى. فهذا هو مركز كايرالي. هذا البروتون HA يتصل بكربون كايرالية. أريدكم تنتبهون إلى شغلة مهمة، أنه هذا الطيف أجري باستعمال جهاز قوته 100 ميجا هرتز، وهذا الطيف أجري باستعمال جهاز قوته 500 ميجا هرتز. شوفوا الفرق بيناتهم. شوفوا هنا صار عندنا هاي ريزوليوشن، صار عندنا فصل عالي بالبيكات، صارت كلش واضحة.
تفاصيل، يعني هذا اللي نسميه الفاين ستراكشر اوف ذا سيجنالز بدأ يظهر عندنا بهذا الطيف بوضوح. وهنا تلاحظون انه في هذا الطيف اللي اجريناه قياسه تحت 100 ميجا هرتز ما كلش واضح، يعني هذول الاشارات ما كلش واضحين، يعني ما اقدر اميزهم عن بعضهم. خلينا نجي نشوف كم نوع من الهيدروجينات عندنا بهاي الجزيئة. قلنا هذا 1 2 3 4 5، عندي 5 أنواع من البروتونات، إذا لازم يكون عندي 5 أنواع من الإشارات، 5 أنواع من الإشارات، وفعلا عندي هذول 5 أنواع من الإشارات. شوفوا هذا HA يتآثر مع HB و HC وإلهم نفس الجي كونستانت، فهو إذا يتآثر باثنين إلهم نفس الجي كونستانت، هو هذا بس هذا هو دا يشوفهم متكافئين، دا يتآثر وياهم تحت قيم جي كونستانت متشابهة متساوية similar، ولذلك الطاني ثلاثية لأن ينطبق عليه القانون n زائد 1، n زائد 1 هم 2 زائد 1. لكن السؤال هل هم يشوفون نفس الشيء؟ يعني شو يعني هل هم بالنسبة لهم راح ينظرون إلى هذا البروتون نظرة مختلفة؟ نعم، راح ال HB يتآثر مع ال HA ينطيني دبلت، وراح يتآثر ال HC مع ال HA وينطيني دبلت، فهذول الاثنين ينطينيهم. ماشي؟ جيد. راح أضطر أعيد يعني حتى أشرح بالتفصيل. قلنا هذا ال HA يتآثر مع هذول الاثنين ويتآثر مع هنا بروتونين، فإذا حتما الإشارة مالته راح تطلع معقدة وكما في هذه الصورة. أنا يمكن تكلمت شيء مختلف، يمكن عزيت هاي الثلاثية إلى هذا ال HA وهو ليس كذلك، فخليني أعيد هذه حتى تصير واضحة. إذا ال HA يتآثر مع ال HE، يتآثر مع ال HD، ويتآثر مع ال HB، ويتآثر مع ال HC، كل واحد من عندهم ينطي دبلت. فشوفوا ظاهرة هنا عندي معقدة، يعني إشارة معقدة. هاي من جانب ال HB، هذا ال HB دا يتآثر، هذا ال HB عفوا هاي الإشارة مالته دا ينظر إلى ال HA وال HC على أنهم متكافئين، فراح ينطبق عليهم قانون المالتيبلسيتي. n زائد 1 يعني هم 2 يعني أنا دا أحكي على HB هذا يتعامل أو يشوف هذول ال HC وال HA متكافئين تحت نفس الجي كونستانت، فراح ينطيني ثلاثية، يعني على أساس القانون n زائد 1 2 زائد 1 يساوي ثلاثية. ماشي أوكي، عرفنا هسه منو HB تنطيني هاي الثلاثية. نجي على ال HD وال HE. شوف ال HE ينطيني D of D. ليش ال HE هذا ينطيني D of D؟ يتآثر ومع ال HA ينطيني دبلت، ويتآثر مع ال HD ينطيني دبلت، فراح ينطيني هذول التو دبلتس. نفس الشيء ال HD يتآثر مع ال HE ينطي دبلت وحدة من هذولا، ويتآثر مع ال HA أيضا ينطي دبلت، هذا هو ال HD. منو بقى عندنا؟ بقى عندنا ال HC اللي هو طالع بالهاي فيلد، أيضا تشوفون الإشارة مالته معقدة، يعني تلاحظوا لل HC
مو مثل ال HB. ال HB كان ينظر لهذول البروتون على انهم متكافئين فانطاني هاي التريبليت، او هكذا هي طلعت. اوكي، لكن السؤال هل ال HC يشوف هذول التو بروتون يعني HA و HB متكافئين؟ الجواب ليس كذلك. الجواب انه هذه اشارة غير ثلاثية، وغير ثلاثية ممكن تكون D of D. يعني تلاحظون انه احنا هذا الطيف اجريناه ب 500 ميجا هرتز وما قدرنا نشوف شكل هذه الاشارة. لكن الشيء الزين او الشيء اللطيف في هذا الموضوع انه عرفنا هاي تريبليت هذه صح معقدة مالت ال HA، وبحكم كون انه يتاثر مع العديد من البروتونات، ولكن هاي كانت عندنا واضحة دي اوف دي، وهاي عندنا ايضا دي اوف دي. وهذه لربما اذا سويناها على جهاز قوته 900 ميجا هرتز راح نشوف شكلها الحقيقي. فهذول البروتونات على هاي الكربون هاي اللي هم ال HD وال HE، هذول دايستريوتوبيك بروتونز. دايستريوتوبيك بروتونز بمجرد أن أغير واحد من عندهم وأحطه مجموعة أكبر راح يصير عندي مركز كايرالي ثاني فيسميه دايستريوتوبيك بروتونز. شوفوا، ولذلك هذول يعني جي كونستانت لهم كلش عالي، قيمته بحدود 11.7. عندي هذا المركز الكايرالي الأول، وهذا إذا أغير واحد من هذول البروتونات فيصير عندي مركز كايرالي ثاني ونسميهم دايستريوتوبيك بروتونز. هذا طيف لجزيئة أخرى، هاي دايثايل إيثر منطيني رباعية للسي اتش 2، منطيني ثلاثية للسي اتش 3 جروب. هذا تلاحظون هذول البروتونات هاي كلها كمجموعة متكافئة مع هذه المجموعة، ولذلك ينطوني هاي الدبلت التريبلت عفوا مع هذه الكوارتيت. شوف جزيئة أخرى طيفها، هذا طيف آخر. تلاحظون أنه هاي الجزيئة بها 3 أنواع من البروتونات، هاي الجزيئة بها 3 أنواع من البروتونات. هذول الاثنين CH3 جروب، هذول نوع واحد. هذا عندي البروتون بحته نوع آخر، نوع ثاني، وهذول CH3 جروب نوع ثالث. تلاحظون هاي CH3 جروب متصلة بأكسجين، فراح تعطيني بالداون فيلد يعني بحدود 3.5 إلى 3.6 بارت بير مليون. هذا البروتون متصل بكربون ثانوية ومتصل بأكسجين أيضا، فراح يكون أيضا بالداون يعني further in down field، ينطيني سباعية. ليش؟ لأنه يتآثر مع 6 بروتونات زائد واحد فينطيني هذه السباعية. وهذول ال CH3 جروب ستتهم يتآثرون مع هذا البروتون، هو 1 زائد 1 ينطيني هذه الدبلة. تشوفوا طالعة بالهاي فيلد. جزيئة أخرى هنا عندي CH2 متصلة بها BR، عندي CH2 هاي الوسطية، وعندي هاي CH2 الطرفية الأخرى متصلة بها OD يعني ديوتيريوم. أوكي، شوفوا عندي هاي الهيدروجينات البي، تلاحظون انهم ما انطتني خماسية. ليش ما انطتني خماسية؟ المفروض اذا كانوا هذول البروتونين متكافئين مع هذول البروتونين المتكافئين، عفوا آسف شوف هذول البروتونين متكافئين، فهاي CH2 بعيدة عن البي ار وبعيدة عن الاو دي، فراح ترنم بالهاي فيلد. انطتني خماسية، نعم هاي خماسية، شوفوا لها كلش واضحة. هاي ال CH2 متصلة بالأكسجين، الأكسجين سالبيتها الكهربائية أعلى من
اللي هم بروتونات سي هذولا أعلى سالبية كهربائية من البي ار فيرن، وين ينطوني ثلاثية لأنه يتأثرون مع 2 زائد 1 ينطيني ثلاثية. تلاحظوها هاي واضحة هنا كلش. هاي البروتونات سي وهاي البروتونات اي، بروتونات اي نعم، وهاي البروتونات بي. هاي بروتونات بي، هاي بروتونات اي، وهاي بروتونات سي. فتشوفون عندي هذولا، هذا يتأثر ويا هذول اثنين ينطيني تريبليت، هذا يتأثر ويا هذول اثنين ينطيني تريبليت. فعندي 2 تريبليتس، وعندي هاي الكوانتيت أقول عليها كوانتيت خماسية. هذول البروتونات شوفوا هنا عندنا مجموعة فينايل، هنا عندنا مجموعة فينايل، وهذا ترانس. هذول البروتونات ترانس. فطبعا الترانس بروتونز يعني الجي كونستانت بالنسبة لهم من 12 إلى 18 هرتز. هنا من يكونوا في حالة سيس الجي كونستانت مالتهم يعتمد يعني من 6 إلى 11 هرتز. طبعا يعتمد على الزاوية. هنا الزاوية 0 بينهم، هنا الزاوية 180 درجة بيناتهم. فاكو معادلة لحساب جي كونستانت يعتمد على الزاوية. طبعا هنا من يكونون عندي هذولا التو بروتونز ار جيمينالز مثل هذا المركب. تلاحظوا هذول جيمينال على نفس ذرة الكربون اللي تجينا sp2 يكون من 0 إلى 3 هرتز، من 0 إلى 3 هرتز. وخلي أشوفكم شكل الإشارات لهذا النوع من البروتونات يعني، أو خلينا نقول نشوف هاي شكل الإشارة من يكونوا هذول البروتونات ترانس. يعني هذا A ويا B يسوي كابلينج، عفوا أي نعم A B C. أوكي. فمن يكون نشوف هذا A هذول ترانس، هذا الجي كونستانت مالتهم بين هذول الاثنين الإشارتين. أوكي. من يكونوا سيس راح يكون هذا الجي كونستانت بين هاي الإشارتين. فتلاحظون أنه قيم جي تختلف من كذا كانوا ترانس. شوف هم نفس المسافة بيناتهم، بس هذا بين هذول الإشارتين يكون أكبر من هذول الإشارتين. هذا هو لذا يكون عندنا سيس وترانس هيدروجينز. وأقصد سيس وترانس عبر عصرة مزدوجة، يعني ما يصير عندنا سيس وترانس إلا تكون عندنا عصرة مزدوجة. هذول البروتونات شوفوا هذول ترانس، وهذول البروتونات هنا عندنا سيس بالنسبة لهذا الحامض الكربوكسيلي. أريد أختم بهذا المثال. عندي هذه حلقة سايكلو بيوتين تلاحظوها هاي، بس معوضة عليها CL هنا. يعني أتمنى أن تشوفون عندي هذا مركز كايرالي. آسف هذا ليس مركز كايرالي، بس أنا عندي CL هنا. شوفون عندي هذول سميتهم H، هذول البروتونين على هاي الكربون المجاورة للCL سميتهم HA و HB، وهذول أيضا HA وهذول HB، هذول على طرفي هذا الكربون اللي حامله للCL. شوفوا هذا ال HA وال HB غير متكافئين. أوكي. وهذا ال HC وال HD غير متكافئين، يعني are not equivalent. HA and HB are not equivalent. HC and HD أيضا are not equivalent. سبب تلاحظون أنه أنا عندي بروتونات فوق مستوى الحلقة، وعندي بروتونات تحت مستوى الحلقة. تلاحظون أنا عندي CL أيضا موجودة. فهذه هي اللي غيرت لي البيئة الإلكترونية. هو أصلا تحصيل حاصل بمجرد أن أحط مجموعة على حلقة مثل السايكلوبروبين أو السايكلوبيوتين،
بمجرد أنا أحط عليها مجموعة راح تغير لي البيئة الإلكترونية للبروتونات اللي فوق مستوى الحلقة وتحت مستوى الحلقة. ولذلك راح تشوفون يعني ال NMR ب5 إشارات، راح يطلع عندي 5 إشارات في الطيف، يعني 5 signals. أوكي، هذا نوع، وهنا هذولا عندي نوعين، وهذولا عندي نوعين، في عندي هذا نوع راح يصير هذا البروتون بحده، وهذولا ينطوني هذولا، وهذولا ينطوني نوع. أوكي، هاي صاروا 2، وهذولا 3 صاروا تمام، وهذولا راح ينطوني نوعين، فيصيرون 5 أنواع من الإشارات، 5 أنواع من الإشارات. شكرا لحسن الاستماع.